إلى معسكر المنتخب الجزائري، وحيث معنا من فرانسفيل موفد قنوات بين سبورتس بلال جيزة. بلال، مساء الخير، كيف هي الأجواء في معسكر المنتخب الجزائري؟ ضعنا في صورة ظروف الخضر هناك في إفريقيا. نعم، مساء الخير زميلي يحيى، تحية لك ولكل مشاهدي قنوات بين سبورت هنا من فرانسفيل. طبعا المنتخب الجزائري كان على موعد مع حصة تدريبية صباح اليوم، ولكنه تم إلغاء هذه الحصة بسبب الحرارة العالية هنا في فرانسفيل، بالإضافة أيضا إلى الرطوبة. تمت هناك حصة تدريبية أخرى في المساء بداية من الساعة 5 مساء بتوقيت فرانسفيل. هنا أهم ما ميز هذه الحصة التدريبية هو حضور كامل العناصر الوطنية من دون إصابات. الأجواء كانت رائعة ورائعة جدا داخل المجموعة. حضرنا هذه الحصة التدريبية، اقتربنا من المدرب، اقتربنا أيضا من بعض اللاعبين. الأجواء كانت رائعة خاصة بحضور مجيد بوقرة القائد السابق للمنتخب الجزائري، والذي كان همزة وصل بين اللاعبين وأيضا المدرب. الشيء الجديد أيضا هو إصابة اللاعب رامي بن سبعيني مدافع ران، كثر الحديث عن هذه الإصابة. اقتربنا أيضا من هذا اللاعب وأكد لي بإن سبورتس أنه تعافى تماما وهو جاهز لخوض غمار المباراة الأولى. طبعا إذا كانت هناك ثقة من المدرب ليكنس في إشراكه كأساسي. أما فيما يخص برنامج المنتخب الجزائري فيما يخص الغد، ستكون هناك ندوة صحفية بحضور المدرب ليكنس بالملعب الذي سيحتضن المباراة، وأيضا بحضور لاعب أو لاعبين لم يحدد اسمهما بعد، وستكون هناك حصة تدريبية في المساء مفتوحة لوسائل الإعلام. أشكرك جزيلا على كل هذه الإيضاحات بلال جيزة، كنت معنا من فرنسا.